أعزائي الطلبة، السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو ان exercice intéressant و qui nécessite un peu de raisonnement ودائما في لا سيري نتاع لا مانيبيولاسيون ديال لي طابلو. الوغ هنا في l'exercice كيقولوا لنا on dispose de deux tableaux A et B, d'accord. بون انا بالنسبة ليا في التمرين من بعد في الاخر غادي نسمي هذا، وغادي نسمي واحد T1 غادي نسميه T1 وهذا غادي نسميه T2 de dimensions respectives. Donc هادو N et M خص يعطيهم لنا l'utilisateur donc automatiquement trier par ordre croissant. وحتى هما غادي نشوفوا علاش هاد لو كونتكست ديال trier il est important, d'accord. Alors خصنا نفيزيونيو les deux tableaux A et B dans un troisième tableau fuse trié par ordre croissant. mais هنا je vais vous expliquer كاين واحد الشروط غادي خصنا نحطوها، d'accord. par exemple هنا إلا رجعنا هنايا par exemple عندنا T1 وعندنا supposons أن T1 ديالنا par exemple عندنا من 0 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا عندي 0 1 2 3 4 5 6. ce qui veut dire هنا إلا لاحظتوا هنا غادي نديرو 0 أوت عندي 9 سيلول وهنا عندي 7 سيلول. ce qui veut dire الطابلو الاخراني خص يكون عندي 9 بلس 7. شحال خص يكون عندي 9 بلس 7 est égal à 16، يعني خص يكون عندي هنا دو 0 à quoi دو 0 à 15. الوغ عاطينا قايلين لنا بلي ودي لو كونتوني ديال الطابلو ديالك il est trié. ça veut dire l'utilisateur ملي غادي يسيزيهم trié. دايوغ انا في هذه الحصه هذه صافي ما غاديش نبقى نزيد نكتب لو كود نتاع غومبلي الطابلو. دونك ها هما عندي غادي ندير كيفاش غادي نديكلاري باش نفرق بين ان عندي تي 3 فوقاش غادي نديكلاريه شحال لاطاي ديالو اكسيتيرا. دابا لو برينسيپ اللي خصك تستعملو استعمل اي برينسيپ بغيت، الا انك واشنو دير، الا انك تجيب كاع لي زيليمون ديال تي 1 هنا وموراها تمشي تجيب كاع لي زيليمون ديال تي 2 هنا ومن بعد تابليكي عليهم ان تري. لا، خصك حنا نبقاو نجيبو لي زيليمون اون فوا نجيبو اخر اليمون عندنا من واحد من هاد لي طابلو نجيبوه هنا. خصنا نلقاو راسنا بلي تي 3 ديالنا كيفاش راه داير. خصنا نلقاو بلي تي 3 automatiquement il est tri, d'accord. donc on va commencer toujours par le commencement, on va commencer toujours par les choses les plus faciles. وبالنسبه ليا les choses les plus faciles شكون هو؟ donc premièrement غادي ندير afficher, d'accord, saisir la taille de T1 par exemple. موراها غادي ندير ليغ هاي غادي نسميوها ان وغادي ندير اونتيي. دونك غادي خصني نديكلاري ان، غادي ندير اونتيي تي 1 وغادي ندير له لاطاي ديالو شحال هي، لاطاي ديالو هي ان، داكوغ. j'enlève un petit peu هادشي من هنايا. دونك ليكريتور سي با غروف نخليوها هكا. ابخي شنو عندي لا ميم شوز، داكوغ. عندي كوبيي وغادي ندير هكا وغادي ندير كونترول في وغادي نقول له عطيني لا طاي دو تي 2 وهنا غادي ندير سيزير ام، داكوغ. وهنا غادي ندير تي 2 دو ام، تي 2 دو ام. maintenant qu'est-ce que je peux faire نقدر نجي للسطر ونديكلاري شكون غادي نديكلاري اونتيي تي 3، داكوغ. تي دو 3 ديال من ديال ان بلس ان، ديال ان بلس ان. سي بون جوسك لا مزيان. هنا شنو ما ننساوش عندنا اونتيي شكون ان فيرغول. انا بوغ لانستون سي تو سكو نو افون في. وهنا غادي تعتبروا بلي ان عندكم لو كود دو رومبليساج دو تي 1 فوالا، وعندكم حداه من بعد منه داكوغ كونترول سي عندنا كونترول في لو كود دو رومبليساج دو تي 2. ça veut dire داكوغ trier نديرو هنا trier dans d'accord trier. bon c'est bon, trier croissant, trier d'accord, trier.
code de remplissage de T1 trié ou code de remplissage de T2 trié. Donc, en revenant d'abord à l'exercice, comment je vais faire, d'accord, pour أنني نكمل les copies نتاع les éléments ديالي هنايا نلقى les éléments ديالي triés. Donc عندي بزاف ديال الحالات مي دايما commencer par le cas général. Le cas général, d'accord. Alors, qu'est-ce que je vais commencer à faire? غادي نجي et je vais comparer هاد l'élément مع هاد l'élément. C'est-à-dire que je vais comparer T1 de 0 avec T2 de 0. إلا لقيت T1 de 0 أكبر من T2 de 0. d'accord. ولا ما نديرلكمش أكبر ندير أصغر باش تجيكم ساهلة. شوف إلا لقيت بلي T1 de 0 أصغر من T2 de 0. شكون فيهم خصو يجي هنا؟ صديق هنا في T3 de 0 شكون غيجي؟ غادي نجيب T1 de 0. d'accord. سي هاني درت سي. إلا كان هذا أصغر من هذا شكون يجي هنا؟ يجي هنا هذا. سينو T3 de 0 شكون خصني نجيب فيه؟ T3 de 0 غادي خصني نجيب فيه T2 de 0. هانتوما ساهل، كومباريت هادي مع هادي. إلا هذا صغير نجيبوه هنا، وإلا هذا هو اللي صغير هو اللي نجيبوه. دابا لنفترض أنني جبت هذا هنا، شنو يخصني ندير؟ يخصني هاد ليليمون هذا هو اللي نكومباريه عاوتاني مع هذا. ركزوا معايا مزيان. أنا كومباريت هاد لاكاز مع هاد لاكاز. إلا لقيت هاد لاكاز صغيرة هي اللي غادي نجيبها هنا، بصح إلا لقيت هاد لاكاز اللي صغيرة هي اللي غادي نجيبها هنا. ولكن أنا ما غاديش نكتب واحد 100 سي ولا مليون سي، لا، أنا غادي نريزوني باش أن من بعد هادشي كامل فين خصو يدخل. هادشي خصو يجي فوسط اون بوكل. علاش راني نتقاتل أنا نريزوني دائما باش أنني نشوف شي طريقة باش باسكو عندي طابلو عندي بوكلاج نبدي نحط واحد شوية نريزوني عليه نحاول نأوبتيميزيه ونزيد نفيناليزي فيه حتى نلقى اون سوليسيون اوبتيمال. دونك أنا هنا غادي نخدم هنا بواحد باغ اكزومبل، غادي نجي نخدم بواحد لا فاريابل اي، وهنا في التيدو غادي نجي نخدم بواحد لا فاريابل جي. غادي نشوفو التطر حتى هو غادي يحتاج واحد لا فاريابل اكس ولا سي بي تي ولا اللي بغيتو. شوف انا غادي ملي نقارن هذا مع هذا ياك، الا لقيت هذا صغير ديبلاسيتو هنا بيان سور ما غاديش ندخل في السينه، ما كاينش خصني يوقع. يخصني من نبوكلي باش نكومباري المره الجايه، يخصني نكومباري هذا مع هذا. يعني بحال الا راك كتقول لي نتايا الا لقيت هذا صغير هاد الاي غادي نقول له بلس 1 باش هذا نخليه فيكس باش المره الجايه نقارن هذا مع هذا. ولا لقيت هذا اللي صغير جبتوه هنا غادي خصني يجي هو اللي نقول له بلس 1 ونخلي هذا فيكس. دونك فوقاش هاد الاي غادي نقول له بلس 1 الا لقيت هذا صغير. دونك هاني هنا غادي نقول الاي ديالي شوف انت غوسوا اي بلس 1. وإلا كان العكس غادي نقول له جي غوسوا جي بلس 1. Donc, comme vous pouvez remarquer, automatiquement, on ne va pas réfléchir à utiliser la boucle pour. Et déjà, vous avez une remarque. Hein. Alors, ici, regardez. Donc, il a, quand on dit hada supérieur, inférieur à hada, je vais incrémenter le i. Ou il a hada بالعكس, donc je vais incrémenter le j. Donc, غادي تلقاني نكومباري هذا مع هذا. إلا خديت هذا جبتو لهنايا، دونك هادي جبتو لهنايا، دونك اوتوماتيكمون غادي نقول لهذا صافي انت ساليت معاك غادي نمشي عند هذا. يقدر نلقى بلي حتى هذا صغير على هذا، دونك اوتوماتيكمون غادي ناخذ هذا نجيبو هنايا، و اوتوماتيكمون غادي نقول لهذا ايوا انت غادي تانكريمونط. دونك quelle boucle nous allons utiliser? C'est sûr que ce n'est pas la boucle pour. علاش؟ parce que عندي deux compteurs وكل واحد كيتمشى différemment. Donc هنايا automatiquement غادي نمشيو on va opter d'abord pour la boucle fer. Attention, on n'a pas fini. Hein. On n'a pas fini. Donc on va opter pour la boucle fer هي الاولى، ومن بعد on va essayer d'optimiser. يعني نحطو d'abord
On va d'abord poser le code global اللي عليه غادي نبازيو. دونك اشنو قلنا غادي يكون عندنا واحد الاي اللي غادي انيسياليزيو. داكوغ اون فا انيسياليزي واحد الاي بزيرو فوالا اي اون فا انيسياليزي واحد جي حتى هو بزيرو. داكوغ اي اون فا انيسياليزي واحد الكا حتى هو بزيرو. داكوغ حتى واحد الكا بزيرو. حيت علاش؟ حيت غادي يكون عندي ان كونتور نبقى نمشي به باش نتمشى مع لو طابلو تي 1 وواحد لو كونتور غادي نبقى نمشيه باش نمشي لو طابلو تي 2. وهنا غادي تلاحظوا بلي انه غادي نجي هنا ما غاديش نبقى خدام بزيرو زيرو. هنا غادي نكون خدام بتي 2 اي وهنا هذا تي 2 جي وهنايا تي 3 غادي نكون خدامين بك. داكوغ باش هذا نبقى يتمشى بالنسبه لتي 1 وهذا يبقى يتمشى بالنسبه. وهنا عندي تي كا هنا تي 2 اي وهنا تي 2 جي باش نبقى يتمشى الجي مع تي 2 والاي يتمشى مع تي 2 1 والكا يبقى يتمشى مع تي 3 حيت هذا خصو كونتور ديالو. هذا غادي خصو كونتور ديالو بوحدو. ما يمكنلكش غادي تقول لي وغادي مين يكون هنايا جي يساوي زيرو غادي نجيب هنا ومن هذا غادي يتمشى غادي يولي 1. دونك غادي نجيب في الان لنفترض انني لقيت بلي هذا اصغر من تي 2 دونك غادي نجيب هنا. ما يمكنليش نمشي بزيرو. دونك يعني خصو كونتور ديالو ابار. داكوغ خصو كونتور ديالو ابار. دونك هادو اي جي كا داكوغ غادي نديروهم اون مينيسكول. فوالا اون فا فير تو سا اون مينيسكول وغادي نحطو لا بوكل دو باز. لا بوكل دو باز اللي غادي نخدمو بها شكون هي فيغ. داكوغ فيغ واش تا فيغ طونكو. داكوغ فيغ طونكو اشنو خص تكون عندي في لا كونديسيون. لا كونديسيون هو انني غادي خصني نبقى نتمشى ما حد اي ياك ما حد الاي راه اصغر من شكون. هذا خدمنا عليه انا. هنا خدمنا ان هذا درنا بالان وهذا درنا بالام. داكوغ يعني ما حد الاي ديالي راه اصغر من ان. اي واش تا اي جي ديالي راه اصغر قطعا من ان راني خدام. داكوغ حدنا راني خدام. دونك اون فا فوا علاش باسكو غادي نشوفو نورمالمون يخص واحد من لي طابلو من يسالي اون دوا اغيتي ولكن تما غادي يكون واحد لا بوتيت رومارك غادي نهضروا عليها ابخي في لي كا ان تي بو سبيسيو في هذا التمرين هذا. دونك هنا غادي نقول له طونكو اشنو طونكو لو اي ديالي il est inférieur. d'accord il est inférieur strictement à n et le j ديالي il est inférieur strictement à n. d'accord دونك اشنو غادي خصني ندير؟ غادي ندير هادشي اللي قررته هنا. شنو هو هادشي اللي قررت هنايا؟ هادشي اللي قررت هنايا هو انني غادي نجي غادي نقول له داكوغ غادي نقول سي اشنو الا كان تي 1 دو اي. داكوغ الا كان تي 1 دو اي مالو اصغر من شكون؟ اصغر من تي 2 ديال من تي 2 دو جي. داكوغ نرجع. إلا كان هذا أصغر من هذا اش غادي ندير؟ داكوغ غادي نجي وغادي نقول شنو؟ وغادي نقول تي 3 غادي نقول تي 3 ديال من؟ غادي نقول تي 3 دو كا. غادي نقول له انت اش غيوقع معاك؟ انت تيغوسوا في هاد الحالة تي 1 دو شكون؟ تي 1 دو جي. اوكي انت تيغوسوا تي 1 دو جي. سينو داكوغ سينو اش غيوقع؟ سينو غادي ناخد داكوغ سينو غادي ناخد هنا غادي ناخد تي 3 دو كا غوسوا تي 2 داكوغ تي 2 دو جي باردون هنايا الله يرضي عليكم تي 1 دو اي. داكوغ تي 1 دو اي. وشنو ما ننساش باللي في هاد الحالة هادي غادي خصني نقول الاي ديالي خصني نقول لها غوسوا اي بلس 1. داكوغ وفي الحالة الثانية هنا ما ننساش باللي خصني نقول الجي ديالي باردون ما تنساوش باللي خصني نقول الجي ديالي غوسوا اشنو؟ غوسوا جي بلس 1. دونك غادي نانكريمونطي جي فو با لي زوبليي. داكوغ وما ننساش هنا اش خص يكون عندي؟ ما ننساش هنا خص يكون عندي اشنو؟ خص يكون عندي فانسي. داكوغ خص يكون عندي فانسي.
متفقين معايا؟ دونك هنا il faut faire très attention. داكوغ دونك اش درنا؟ ديكلارينا الطابلو ديالنا، سيزيناه، عمرناه هنا، غومبلينا تي 1 غومبلينا تي 2 ديكلارينا تي 3 وبدينا كنقارنو هاد الكاز مع هاد الكاز. اللي صغير فيهم نجيبوه هنا، عاوتاني نزيد الا جبت هذا هنا نانكريمونتي الاي باش نقارن هذا مع هذا اي انسي دو سويت. نورمالمون لا بوكل ديالي غادي تحبس فوقاش. الا وصلت للتالي ديال هاد الطابلو غادي تحبس، ولا وصلت للتالي ديال هاد الطابلو غادي تحبس. مي هنا كيقعد ان غرون بوين دانتيغوغاسيون، واش ملي غادي نوصل لافان ديال واحد من لي دو طابلو دونك اوتوماتيكمون سافو دير راني ساليت. نو غادي تشوفوا معايا في لا فيديو الجايه ان شاء الله كومون اون فوا فوار بلي اديو لي سي با ايفيدون، ماشي هي هذيك. دونك اوتوماتيكمون غادي خصنا نزيدو ان بو بليس دو ريزونمون ونشوفوا اشنو وقع باش نشوفوا كومون ريزودر le reste اللي غادي يبقى في ان دي دو طابلو. on va voir ça avec des exemples. دونك l'animateur ديالكم القاسم الشابي كيشكركم ونتشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجايه pour la continuité نتاع l'exercice.